خوتي العزاز، السلام عليكم. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم كاملين. مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناة. الا كنتي حسنت اخي او اختي اول مرة غادي تشاهدوا القناة، فاضغطوا الان على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا جديد الاعلانات. اذا خوتي غادي نشوفوا الان في هذا الفيديو كيفاش اننا يمكن لنا نسجلوا في المنصة اللي فتحت البارح في لا سي ان اس اس بالنسبة للناس المهنيين والناس اللي كيمارسوا المهن. اذا قبل ما نبدا الفيديو كنتمنى انكم تشاركوا في القناه، ما عليكم الا تضغطوا على الزر الاحمر صابوني وتفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الاعلانات. اذا على بركه الله غادي نشوفوا الطريقه الان من الهاتف. غادي ندخلوا مباشره للمتصفح ديال جوجل كروم وغادي نمشيو لجوجل وغنكتبوا سي ان اس اس وغادي نمشيو لهذا الخيار اللي هو فضاء المؤمن له. من بعد غنكليكيو على بلا ما نتسناو العد التنازلي، نكليكيو على هذا الموقع ديال www.masenss.ma. اذا غادي ننتظروا بين ما يتشارجا الموقع. اذا كما كتشوفوا الاخوان، هذه هي البوابه الجديده اللي تم الفتح ديالها من طرف الضمان الاجتماعي demande d'immatriculation d'un travailleur non salarié. غادي نكليكيو عليها باش اننا غادي ندخلوا المعلومات ديالنا مباشره في الموقع. اذا الان كطلع لينا هاد الصفحه الاخوان، كتسنى واحد شويه لان الموقع عليه ضغط كبير، فحاولوا غير تصبروا شويه وتنتظروا على ما تحول لكم الصفحه ديال باش ندخلوا المعلومات ديالنا. اذا فهنا كندخلوا الاخوان نيميرو ديال لاكارت ناسيونال، مثلا نديرو في مثال بي او 22 عطيتكم غير مثال. وهنا في هذا المكان غادي نكتبوا هذا الرمز اللي مكتوب هنا في الاسفل، 1 KZRG. غادي نكتبوه في هذا المكان 1. الا كانوا الحروف كبار غنكتبوهم كبار، الا كانوا الحروف صغار غادي نكتبوهم صغار. مزيان، غادي نديرو من بعد ملي غنكتبو الحروف غادي نديرو سويفون. اذا هنا كيعطينا هاد الصفحه باش غندخلو المعلومات الشخصيه. دونك كما كتشوفوا الاخوان، هنا نيميرو ديال لاكارت ناسيونال، وهنا كنلقاو كاتيجوري بروفيسيونيل. كنختاروا هاد الخيار اللي هو تي ان اس. هنا سو كاتيجوري كنختار شنو الميدان ديال العمل ديالي ولا المهنه اللي كنزاول. كنختار يا اما واش كندير واش لي ساج فام ولا لي بروفيسيونيل دو ريديكاسيون دو لا réadaptation et de la réhabilitation, ou là les professionnels juridiques et judiciaires, les personnes physiques exerçant des métiers dans le domaine du tourisme, ou là les personnes physiques exerçant des métiers dans le domaine de commerce. اللي كنتي كتمارس التجارة فكتحدد هاد الخيار اللي هو الخيار الاخير. اذا اي واحد لقى مشكل في هاد الخيارات خليو لي غير تعليق، انا نحدد لكم ان شاء الله الخيار اللي غادي ديروا في هاد المكان. اذا هنا كنكتبوا الكنيه، مثلا نديروا ابو ريان. ابو ريان. وهنا لي ريفيرونس d'autorisation de تي ان اس. هنا لا ريفيرونس ديالنا ديال لوتوريزاسيون كندخلوها هنا، يعني اي واحد يعني كتكون عنده يكون عندك ريجيست كوميرس، يعني ضروري تكون عندك هاد لوتوريزاسيون كتدخلها هنا ديال تي ان اس. هنا لا دات دو ديبي داكتيفيتي، لا دات يعني التاريخ امتى بديتي كتزاول المهنه ديالك اولا الحرفه. وهنا في هذا المكان الثاني كدير لا دات دو نيسونس، يعني تاريخ الازدياد. هنا كنلقاو جونغ، واش ذكر ولا انثى، ماسكولين ولا فيمينا. هنا كنكتبوا رقم الهاتف، وهنا كنعاودو نكونفيرميو رقم الهاتف.
52 45 52. دونك عطيتي غير امثله. هنا كنكتبو البريد الالكتروني جيميل ديالك، وهنا لادريس بوستال يعني لادريس ديال السكن بيرسونيل، وهنا لادريس ديال المكان فين كتزاول العمل ديالك كنكتبوها في هذا المكان. اذا مزيان ملي كنعمرو هاد الخانات كامله، فانا ما نقدرش نفاليدي لان ما عنديش مثلا ما عنديش ريفيرونس دوتوريزاسيون، يعني ما كنزاولش المهنه ولا التجاره، يعني الميدان ديالي مختلف، فما قدرش. دونك عطيتكم غير كيفاش غادي تعمروا هذا الفورمولير. ملي كتعمروا الاخوان والاخوات كتساليو الملء ديال هاد الاستماره، فكديروا فاليدي، ومن بعد كيعطيوكم بان راكم الكونفيرماسيون بانكم راكم تسجلتوا في الضمان الاجتماعي، وكيمكن لكم تستافدوا من جميع المزايا اللي منهم يعني كتخلصوا على الدراري، كتخلصوا على المرض الله يحفظ، الى دفعتي شي دوسي مالادي ولا اكسيدون ديال اكسيدون طرافاي، يعني اكسيدون ديال العمل، يعني كل المزايا ديال الضمان الاجتماعي كتستافد منها من خلال هاد المنصة اللي دارت لا سي ان اس اس بالنسبة للمهنيين والناس التجار والحرفيين الى اخره. فهاد المنصة مزيانة وغادي يستافدوا منها الناس بزاف، يعني كانوا خدامين، يعني بزاف الناس اللي خدامين بدون ما يستافدوا من هاد الضمان الاجتماعي. فلذلك مزيانة هاد المنصة اللي داروا، كنتمنى ان كلشي يستافد منها، وحاولوا تعمروا الاخوان واخوات الاستمارة في اقرب وقت ممكن، باش ان شاء الله ما تلقاوش مشكل من بعد في التسجيل ديالها. يقدر يوقع مشكل في الموقع، ولا يقدر مثلا يوقع شي بلوكاج لا قدر الله. اذا خوتي كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وإلا كان اي سؤال ولا اي استفسار يمكن لكم تخليوه لي في صندوق التعليقات، غادي نجاوبكم ان شاء الله. وما تنسوش دعمونا بالاشتراك في القناه ولايك الفيديو، بارطاجيوه مع الاصدقاء والأحباب باش كلشي يستافدوا. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. خوتي دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.